عاملين ايه يا حبايبي؟ النهارده بقى هنعمل طبيخ بسله. اللهم صل على سيدنا محمد. البصله اهيتي، هخرط البصله كده معاكم. ما شاء الله، اللهم صل على النبي. اللهم صل على النبي. النهارده بقى ايه، قلت هعمل طبيخ بسله وهعمل رز في برام رز. اللهم صل على النبي. وهعمل النهارده ان شاء الله باذن الله اكل هعمله معاكم، طبعا هصوره معاكم باذن الله وانزله كله على القناه ان شاء الله على اليوتيوب. خرجت البصله اهو. دلوقتي هحط معلقتين سمنه بعد ما حطيت البصله. بسم الله الرحمن الرحيم. نحط السمنه كده. نحط معلقه توابل مع البصله. انا بحط بقى معلقه التوابل بقى بعد ما بخرط البصل، عشان ايه البصله ايه تبقى طعمها حلو كده بالتوابل اهي، تبقى جميله جدا. والله يا حبايبي انا كنت البسله ديت كنت مفرطاها وحطاها في التلاجة، بس انا نسيت احطها من فوق في الفريزر من فوق وحطيتها من تحت، فببص لقيتها زرعت. غلطتي بقى ان انا ما حطيتهاش في الفريزر من فوق، حطيتها في التلاجة من تحت في باب التلاجة، فببص لقيتها زرعت بقى. فبصراحة يعني في بعض الحباية كده مزرعة، مش مزرعة كلها، في بس بعض الحباية اهي مزرعة كده. فانا بصراحة يعني ايه هعملها، بس يعني التزريع ده مش وحش، ده حلو، بيبقى طعمها مسكرة وهي كده جدا. يعني التزريع مع انها مزرعة هياتي بس طعمها جميل جدا، بتبقى طعمها جميل جدا في الاكل. هغسلها غسلتين لسه 3 برضو. هي بسم الله الرحمن الرحيم. نشوف بقى كده. بسم الله الرحمن الرحيم. هجيب بقى فص ثوم واخرطه على البصله، اخرطه خرط صغيره كده، بيدي ريحه جميله جدا. الفص الثوم مع البصله وهي بتحمر كده بيديها ريحه جميله جدا مع البسله. الطريق بتاع البسله خرط بقى خرط صغيره كده، فص ثوم اخرطه. اللهم صل على النبي. الطريقه دي نعمل طبعا شفشق الطماطم. انا ضربه الطماطم في الخلاط اهي، ضربها في الخلاط. ما شاء الله البصله كده احمرت اهي، ما شاء الله.
كفايه عليها اوي كده. انزل عليها بالطماطم بقى بتاعتنا. بسم الله الرحمن الرحيم اهي. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على النبي. دلوقتي هنحط الطماطم. اللهم صل على النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. حطيت الطماطم بتاعتنا دلوقتي، هقلبها كده تقلبتين، هسيبها تتسبك قبل ما احط البسله. هسيبها تتسبك وبعد كده احط البسله عليها. هسيبها بقى كده مع نفسها كده تتسبك. هغطيها بقى، شوفوا اغطيها فين، حله كده واغطيها واسيبها بقى تتسبك مع نفسها. وبعد ما تتسبك هنزل اكون غسلت البسله دي غسله كويسه كده اهي. البسله اهي اكون غسلتها غسله كويسه واصفيها في المصفى. وبعد ما تتسبك هنزل عليها ايه البسله ان شاء الله باذن الله حبيب قلبي. عشان ما اطولش عليكم اكتر من كده، هي خلاص يعتبر اول ما تتسبك هنزل عليها، اغسل البسله وانزل عليها بالبسله على طول اول ما تتسبك التسبيكه، وهسيبها وما تبهض في عليها عشان ما تقلش عليكم اكتر من كده. اشوفكم يا رب دايما بخير وبصحه من داخل مصر وخارج مصر. ما تنسونيش في اللايك والسبسلايك ولايكاتكم يا حبايب قلبي واشتراكاتكم في قناه هانم البيت، القناه المتواضعه الصغيره دي عايزاها تكبر كده بفضل ربنا ثم فضلكم حبايب قلبي. واقول لكم كل سنه وانتم طيبين، واقول لكم استودعكم الله الذي لا يضيع ودائعه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.